في فيديو النهاردة هنعمل المكسيكان رايس اللي هو الرز المكسيكي بطريقة سهلة ومكونات بسيطة. يمكن من أحسن الوصفات الرز المكسيكي لأنه بينفع جنب أي نوع من الوجبات سواء فراخ أو لحمة، وفي نفس الوقت بيبقى طعمه حلو جدا. وهقولك ازاي يطلع معاكي مفلفل الحباية بحبتها كده زي ما انتم شايفين. بس يا ريت ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، وشير وسبسكرايب في القناة لو انتوا لسه مشتركتوش. ويلا بينا نبدأ الفيديو. اول حاجة هننزل حوالي معلقتين كبار من الزبدة، عليهم معلقة كبيرة من الزيت. هننزل بحوالي بصلتين كبار مفرومين او مقطعاهم كيوبس صغيرة، مكعبات صغيرة، وعليهم معلقة كبيرة من الثوم الفريش. كده هنشوح الكلام ده كله مع بعضه لحد ما ياخد اللون الذهبي الحلو ده. هننزل بحوالي كوب من الجزر المفروم او برضو مكعبات مقطعة كله الخضار مكعبات. ننزل بقى بفلفل اخضر وفلفل اصفر احمر، كل انواع الفلفل اللي عندنا هننزل بيها مقطعينها مكعبات صغيرة، هنديها تشويحتين 3 مع البصل والثوم والجزر. بعد كده هننزل بحوالي 2 كوب من الرز. هنا رز بسمتي، طبعا الرز المكسيكان رايس بيتعمل بالرز البسمتي. هنشوح بقى كل الكلام ده كله مع بعضه كويس جدا. بعد كده هننزل بقى بالتوابل بتاعتنا، حوالي معلقة كبيرة من الملح، وحوالي نص معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، ونص معلقة صغيرة من الكمون، ومعلقة صغيرة من الثوم الباودر. وبعدين هنقلب بقى كل الكلام ده كله مع بعض كويس جدا. وبعدين هننزل بحوالي كوب من الطماطم مقطعها كيوبس برضو مكعبات، عليهم معلقة كبيرة من الصلصة بس، وهنقلب كويس جدا. وبعدين هننزل بالمية. بالنسبة للرز البسمتي طبعا لكل كوباية رز عليها من كوباية وربع لكوباية ونص، يعني على حسب نوع الرز اللي انت بتستخدميه. انا هنا الرز ده بياخد معايا كوباية، يعني لكل كوباية رز بتاخد معايا كوباية ونص من المية المغلية. انا هنا استخدمت كوبايتين من الرز البسمتي، حطيت عليهم 3 كوبايات من المية المغلية بس، وقلبت كويس جدا. وبعدين هغطي الحلة وهوطي النار واسيبه بقى ياخد وقته خالص في السوا، يعني بياخد ربع ساعة لتلت ساعة في السوا. وبعد كده بيطلع الرز المكسيكي بيطلع حلو جدا جدا. اتمنى الوصفة تكون عجبتكم النهاردة، واشوفكم في وصفة تانية ان شاء الله. ما تنسوش لو عجبك الفيديو تعملي لايك للفيديو وشير وسبسكرايب للقناة اللي لسه ما اشتركش، واشوفكم في وصفة تانية. باي باي.